السلام عليكم، شوبير DZ كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا des abonnés نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير DZ، قناة اللي مازال على الموقف تاعها، مازلنا نتكلموا وكما يقول لك نحاربوا في هذا الناس اللي بغاو يطلعوا فوق النجاحات تاع الرجاله. مازلت انا ضد هذه الاتحادية واللي ساند الاتحادية واللي مع الاتحاديه، انا مازال ضدهم وما يغيرني تا واحد. انا ضد هذه خدمتهم، النهار الاول ما عجبتنيش نقعد ضدهم، قاعد ضدهم. الحمد لله يا ربي ما درناش وما ندوروش ان شاء الله بربي. وقلت لكم لو كان نصيب ضغوطات عليا والله لا حبست، والله العظيم لا حبست. هذه هي، كون نصيب ضغوطات نحبس. اما لا، قبل ما نبداو غادي نتكلموا علاش هذا سعدان démissionna. نتكلموا نقولوا نتكلموا نترحموا على شهدائنا، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. وخليها تصدي هذه الاتحادية اللي راهي مصديه. اتحادية كي كنت نقول لكم باللي راهي مصديه، راهي مصديه. كي نقول لكم كاين واحد الامور ما نجموش نهضروا، بصح راهي مصديه، راهي رايحة هذه الاتحادية. الناس اللي كانوا داي بغاو يديروا فيلم باللي قلبو بيض وبيزين نيتو وراه الناس، يا ودي راه رايح يا ودي. والناس اللي كانوا يقولوا كارت محروق، راهو راوا كارت محروق. السيد الحاج محمد راهو راوا هو اللي راه يمشي في الاتحاد، هو اللي يمشي في الفريق الوطني الجزائري، هو راه يمشي في الفريق الوطني الجزائري. ويجي النهار وهذا الصحافة تهدرها، خاطش علاه الصحافة ماشي باغية تهدر الصح. نبانو حنا رانا نكذبوا وحنا رانا نعطوكم في المعلومة قدام لا تصرى بالشهر شهرين ما نعطوكم. هنايا نتكلموا على استقالة، مازال لحد الان ما تمكاش اللي غلطني هذو منا ولا مليا، مازال لحد الان زاتشي ما قبلش الاستقالة تاع سعدان. كاش اللي يجي غلطني يقول لي سعدان رسميا، يعني قلنا رسميا حط الاستقالة تاعو. زاتشي مازال لحد الان ما قبلش الاستقالة تاعو، خاطر علاش زاتشي راهم عنده اعضاء معاه راهم عاطينه باش يستقلوا، راهم حاطين له ملفات تاع استقالة، خاطر علاه ام قضبه من ال marteau راه من الفوق وال ciseau، كل واحد باغي يسمح ويروح يجري على روحه، intervention على روحه. بزاف واحد الامور وسمحوا لنا لازم تفهمونا كي نتكلموا لكم كيما هكا. كاين بزاف اعضاء معاه في la fédération راهم حاطين ملفات تاع الاستقالة، وزتشي راه وحده يبكي في البيرو، راه يدخل البيرو يقعد يبكي، والناس راهي تخدم. خاطر علاه ما جاش خدم، ما جاش يخدم بنيته. صايك جا ال marteau ضرب عندها ال marteau، تسونامي راه يضرب فيه، يوصل في الريح تاعه. نجو نعاودو نولو على سعدان، سبب استقالة تاع سعدان. حنا نطلبوا من هذا سعدان يخرج ويتكلم على الفضائح تاع الاتحادية، خاطر علاه راني نقول لكم نعاود بها. سعدان درت لكم الليستا اللي داروها هاي في سيمانه، درت لكم ليستا، قلت لكم ليستا هادو ها شكون. سعدان في فرنسا ما على بالاش، ليستا دارت فيها لعابه تاع زاتشي تاع بارادو، فيها لعابه تاع حداد تاع الياسمه، وفاميليا، الفاميليا تاعهم ماشي لعابه، الفاميليا تاعهم، الفاميليا تاعهم والناس اللي يخدموا مع والديهم، les affaires مع والديهم والفاميليا تاعهم. هذا ما كان ماشي قضية زعما تاع قضية تاع لا، كاين لعابه تاع زاتشي تاع بارادو، كاين لعابه تاع الياسمه تاع حداد، وكاين لعابه تاع ود زميلي تاع النهب، وكاين لعابه تاع مدور تاع شلف. هذه رانا نقولوا فيها هذا صح، هذه مش انا نكذبوا سعدان. وكاين امور وحده اخرين، امور خطيرة راهي اللي شافها سعدان. بصح سعدان خلص عليك طبسي سردينه تخبرنا، خاطر نتايا انت عيطولك. هدر معاك ماجر، هدر معاك بوحنيكه والناس تاع الهداف هدروا معاك، قالوا لك ارواح قول باللي الحاج محمد روراوة كان يشري les partis ونعطوك poste. ايا قلت لهم، كي قلت لهم عطاوك poste. خلص عليك. هيا لا هيا، شحال؟ 30 mille في جيبي نعطيها لك. هيا لا وين؟ 30 mille في جيبي نعطيها لك. وقلنا اشتكي خاطر نتوما غير تاع دراهم، طبسي سردينه، طبسي ماعون تاع طعام. ما عرفتش بغيت كاع نخرج من فمي كاع. حنا ماذا بينا تخرج وتقولنا هادو كي راهم يخدموا. الا عندك الجرأة ما تلعبش تقول لا ما بغيتش تحفظ. عندك 75 عام كان لا تحفظ لا سيدي عباس. هادو راهم داينا الواد، لازم تهدر، هدر ما تخافش. علاه تخاف؟ الشعب يولي يبغيك ونسمحوا لك الهضرة اللي قلتها. والله تهدر يا سعدان، والله لا سمحنا لك. هذا الفيديو راني نوجه به نبيل خويا المعسكري اللي يسكن حدا بنت سعدان في ليون. نولو نبغوه الا قالنا الصح وكشف هذا زتشي، وكشف هذو الناس، هذا العصابة تاع اللي قاعد الاتحادية. والله لو ولينا نبغوه. واحد انسان مسامح بصح نسمحوا لك في الصح. انا كان نقول لك انسان مسامح نسمح لك في الصح، نسمح لك في حاجة طريقي صغيرة نسمح لك فيها. خاطر علاه جيت نتايا حنايا الشعب كامل يقول لك انجاز وانتم قلتوا شرا، قلتوا باللي الجزائر كانت تشري. عرفتوا كيفاش؟ وحنايا على بالنا باللي السيد الحاج محمد روراوة بنت واحد qualifié وصلك حتى ال demi-finale، وليت انت تهدر فيها، وليت تقول لهم انا وصلت demi-finale Coupe d'Afrique، وليت انت تهدر فيها ونسيت باللي الحاج غير القوانين وفوتك deuxième حتى ال demi-finale. يا ودا يخدم مالا كيما لعبوا بيك راهم عندك، راهم كي الكارطه عندك. اكشف الكارطه، حط الكارطه، اكشف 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 الكارطه. ما هو السبب الاستقالة تاعك؟ على بالنا منا. وزاتشي يردها كاع اسبانيول، زاتشي يردها اسبانيول. اللي عنده وزين تاع سيراميكا يجيبوا لهنا الاتحادية يخدم به. هذه هي، وان شاء الله بربي هذا سعدان يكشف امور. هذه اللي نقول لكم. صحيتو.